لو أنها اتصلت لك مثلا وأنت جاي في العمل في الليل متأخر وقالت لك هات معك وهات معك وهات معك وهات معك حفاضات للعيال وهات معك كذا، وتقول لها على طول من عيني ابشري الله المستعان، أنت تؤمري أنت تدللي أنت تدلعي. لو تروح وما تديهنش يوقع لك عود البلاء واللجأ. البرنامج ده يوقع عندها أنت ما تشتيش تدلي، أنت تكرهني أنا وعيالي والله. ولو تقول لها قسما بالله أنهم كانوا مغلقين، والله كانوا مغلقوا، والله أنهم فاتح إلا أنتني عارف لك وسخ والله ما تدي حي. الرجال يعني ما عرفش عنده صبر أحيانا، قد يخرج عن السيطرة ويبدأ بعد كلام وسب ولعن، وبعدين يبدأ أول مرة ارقد يا الله يلعنه، ويتفكر شوي لو ترد مشكلة يعني تقول لها الله يلعنك أنت، قومي من جنبي الله يلعنش ويلعن أبوه. دخلوا الجماعة في الخط صح؟ وهو طبعا ترد لكل فعل رد فعل مساو له بالمقدار ومضاد له بالإثية، ويعترد بالمثل ويحصل خلاف ومشكلة، وسمعوا الجيران سمعوا الناس، راحت مشكلة من لا شيء. وكان بإمكانه ايش يعمل؟ سبحان ذي خلق الدعممة. أيوة جلس اسكت لك هذا إن شاء الله رطس وهدأ وخلها تخابر لانك قول تمام خير تمام إن شاء الله كل شيء يصبر خير إن شاء الله تمام. فهذه أيضا من الأسباب حق المشاكل.